محمد صبيح الهضاري الحاشد من حب عواصفنا ما واحد شهب نار الحاشد من حب عواصف نار ما واحد شهب نار من سامر للموصل ظلت واضحة ثار داعش جيش للباطل واحنا للحق نصار بيدي المرجعية نصير كلنا سيوف بتار وبهمة انصار حسين وصلنا لداعش الدار قالوا ما نطب بأجل وجبل مكحول واكتار بارض الخالدية صار غارت جوبة ثار غار صفينا حيوي طلعنا او مطرنا صباح القيار من طبينا للثيرثاء يصفينا لداعشنا من طبينا للثيرثاء